همزة نون زبر أن تا زبر تن أنتم همزة زير إي دال زير دي إي دي باعين زبر باع دال بيش دو بعدو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن قرآن ٹیچر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کا لیسن نمبر 11 پڑھیں گے. تو آپ نے میری پیچھے اس لیسن کو ریوائز کرنا ہے. امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ لیسن اچھے سے آ جائے گا. تو سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم. همزة نون زبر ال تا زبر تن التم وقف أنت همزة زير إي دال زير دي إي دي وقف إي باعين زبر باع دال بيش دو بعدو وقف بعد باطا زبر بط شين زبر شام بطشان وقف بطش سين عين زبر سع يا زبر يام سعيام وقف سعي. كاف نون بيش كن تا بيش تو كنت وقف كنت. لام سين زبر لس تا زبر تا لستان وقف لست. همزة ميم زبر أم راد زر أمر وقف أمر. بارا زبر بر دال ألف دو زبر دال بردل وقف بردان. جيمين زبر جم عين ألف دو زبر عن جمعا وقف جمعا. حاب زبر حب لام دو بيشلون حبل وقف حبل. خاسين بيش خس راد زر خسر وقف خسر. خالام زبر خل قف ألف دو زبر قل خلقل وقف خلقا. سين با زبر سب حاء ألف دو زبر حل سبحا وقف سبحا. سين با زبر سب قف ألف دو زبر قل سبقا وقف سبقا. شين همزة زبر شاء نون دو بيش نون شأن وقف شأن. صاد با بيش صب حاء ألف دو زبر حن صبحا وقف صبحا. صاد با زبر ضب حاء ألف دو زبر حن صبحا وقف صبحا. عين با زبر عب دال ألف دو زبر دال عبدل وقف عبدا. عين دال زبر عد نون دو زين عدن وقف عدن. عين شين زبر عش راد زر عشر وقف عشر. عين صاد زبر عس فاد زر عصف وقف عصف. غين را زبر غر قف ألف دو زبر قل غرقا وقف غرقا. غين لام بيش غل با ألف دو زبر بل
غلبا وقف غلبا. فاس قاف زبر فص لام نون بيش لون فصل وقف فصل. قام دال زبر قد حاء ألف دو زبر حن قدحا وقف قدحا. قاف ضاد زبر قط باء ألف دو زبر بل قضبل وقف قضبا. كاف همزة زبر ك سين ألف دو زبر سن كأسا وقف كأسا. كاف دال زبر كد حاء ألف دو زبر حن كدحا وقف كدحا. لام غين زبر لغ وألف دو زبر بن لغوا وقف لغوا. ميم سين زير مس كاف دو بيشكن مسكن وقف مسك. نون خا زبر نخ لام ألف دو زبر لن نخلا وقف نخلا. نون شين زبر نش طا ألف دو زبر طن نشطا وقف نشطا. نون فا زبر نف سين دو زير سين نفس وقف نفس. نون قاف زبر نق عين ألف دو زبر عن نقعا وقف نقعا. ياسين بيش يس را ألف دو زبر رن يسرا وقف يسرا. همزة با زبر أب قاف يا كلا زبر قام أبقى وقف أبقى. تارا زبر تر ضاد يا كلا زبر ضان ترضان وقف ترضان. تانون زبر تن سين يا كلا زبر سام تنسى وقف تنسى. يا خا زبر يخ شين يا كلا زبر شام يخشى وقف يخشى. ياسين زبر يس عين يا كلا زبر عام يسعى وقف يسعى. يا تا زبر يت لام بيشلو يتلو وقف يتلو. يا دال زبر يد عين بيشعو يدعو وقف يدعو. تاجيم زبر تج رايا زري تجري وقف تجري. يا زبر ين دال يا زير دي يندي وقف يندي. يا غين بيش يغ نون يا زيني يغني وقف يغني. همزة لام زبر ال قاف تا زبر قط القط وقف القط. همزة ميم زبر أم هلام زيرجل أمهل وقف أمجل. همزة قاف زير إق را همزة زبر ضاء اقرأ وقف اقرأ. فرا زبر فر غين با زبر غب فرغب وقف فرغب. فانون زبر فن صاد با زبر صب فانصب وقف فانصب. ونون زبر فن حر زبر حر وانحر وقف وانحر. همزة خا زبر أخ را زبر را أخرج. جيم زبر جام أخرج وقف أخرج.
همزة را زبر أر، سين زبر سام، أرسل، لام زبر لام، أرسل، وقف أرسل. همزة غين زبر أغ، طا زبر طا، أغطى، شين زبر شام، أغطش، وقف أغطش. همزة فا زبر أف، لام زبر لام، أفلام، حا زبر حام، أفلح، وقف أفلح. همزة كاف زبر أك، را زبر را، أكرم، ميم زبر ما، أكرم، وقف أكرم. همزة لام زبر ال، ها زبر غام، ألغى، ميم زبر ما، ألهم، وقف ألهم. همزة نون زبر أن، شين زبر شام، أنشان، را زبر را، الشهر، وقف الشهر. همزة نون زبر أن، قاف زبر قاف، أنقى، ضاد زبر ضاد، أنقضى، وقف أنقض. دال ميم زبر دم، دال زبر دم، دم دم، ميم زبر ما، دم دم، وقف دم دم. عين سين زبر عس، عين زبر عام، عس عام، سين زبر سام، عس عسى، وقف عس عس. همزة عين زبر أع، با بيش بو، أعبو، دال بيش دو، أعبدو، وقف أعبد. نون عين زبر نع، با بيش بو، نعبو، دال بيش دو، نعبدو، وقف نعبد. يا خا زبر يخ، را بيش رو، يخرو، جيم بيش جو، يخرج، وقف يخرج. يا حا زبر يح، سين زبر سام، يحسن، با بيش بو، يحسب، وقف يحسب. يا شين زبر يش، را زبر را، يشرب، با بيش بو، يشرب، وقف يشرب. يا شين زبر يش، ها زبر غام، يشغل، دال بيش دو، يشهد، وقف يشهد. ترى زبر تر، ها زبر غام، ترغى، قاف بيش قو، ترهق، وقف ترهق. تعين زبر تع، را زري، تعرف، فبيش بو، تعرف، وقف تعرف. همزة قاف بيش أق، سين زي سيم، أقسي، ميم بيش مو، أقسم، وقف أقسم. يا با بيش يوبو، دال زير دي، يوبدي، همزة بيش أو، يبدئ، وقف يبدئ. يا نون بيش ين، فا زبر فا، ينفى، خا بيش خو، ينفق، وقف ينفخ. يا نون زبر ين، قاف زبر قاف، ينقى، لام زير لي، ينقلب، با بيش بو، ينقلب، وقف ينقلب. يا بيش يو، وسين زبر بس، يو بس، وزير في، يوسوي، سين بيسو، يوسويسو، وقف يوسويس. ثا زبر ثا، قاف قو، ثقو، لام تا زبر لت، ثقولت، وقف ثقولت. حا بيش حو، شين زير شيم، حوشي، را تا زبر رت، حشرت، وقف حشرت. سين بيسو، قازير طي، صوتي، حتى زبر حت، صوتيحت، وقف صوتيحت. كابيشكو، شين دير شيم، كوشي، طات زبر ضت، كوشيطت، وقف
كشطت. نون پیش نو، شین زیر شی، نوشی. را تا زبر غت، نشرت. وقف، نشرت. نون پیش نو، صاد زیر صیم، نصی. با تا زبر بت، نصیبت. وقف، نصیبت. همزة زبر أ، ثار زبر ثر، أثر. نون زبر نام، أثرنا. وقف، أثر. و زبر و، سين طا زبر سط، وسط. نون زبر نام، وسطنا. وقف، وسط. فا زبر فا، را غين زبر رغ، فرغ. تا زبر تا، فرغت. وقف، فرغت. تا همزة زبر تا، تاو پیش تو، تأتو. نون زبر نام، تأتون. وقف، تأتون. ياسين پیش يس، قاف زبر قو، يسقو. نون زبر نام، يسقون. وقف، يسقون. يافا زبر يف، عين زبر ع، يفع. لام پیش لو، يفعلوا. نون زبرنا، يفعلون. وقف، يفعلون. يا عين زبر يع، ميم زبر ما، يعمى. لام پیش لو، يعملوا. نون زبرنا، يعملون. وقف، يعملون. يا عين زبر يع، لام زبر لا، يعلى. ميم پیش مو، يعلموا. نون زبرنا، يعلمون. وقف، يعلمون. يا ضاد زبر يض، حا زبر أ، يضحى. كابو بيشكو، يضحكوا. نون زبرنا، يضحكون. وقف، يضحكون. يا كاب زبر يك، سين زير سي، يكسي. باو پیش بو، يكسبو. نون زبرنا، يكسبون. وقف، يكسبون. يا دال زبر يد، خا پیش خو، يدخو. لامو پیش لو، يدخلو. نون زبرنا، يدخلون. وقف، يدخلون. يا نون زبر ين، ظا پیزو، ينزو. راو پیش رو، ينظرو. نون زبرنا، ينظرون. وقف، ينظرون. अगर इस वीडियो में आपको कोई लफ्ज़ समझ में आ जाए तो डिस्क्रिप्शन पे दिए हुए नंबर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं, और स्क्रीन पर आपको जो नंबर नज़र आ रहा है तो इस नंबर पे हम आपसे रब्ता कर सकते हैं, और ऑनलाइन कुरान करीम पढ़ने के हवाले से भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।